كده يا مولانا. قول. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا. نعم يا بطل. إذ قال يوسف لأبيه يا إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم عليك يا ابو ليلى. الله. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك قال إن الشيطان للإنسان عدو مبين وكذلك يبتليك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث وكذلك يبتليك ربك ويعلمك من تأويل ويتم نعمته عليك وعلى آل
إن ربك عليم حكيم إن ربك حكيم لقد كان في يوسف وإخوته آيات عرفت عليك يا ابو ليلى. إذ قال